صباح الهدوء والجوهر، صباح التشافي والتحرر من كل ما يثقل الأرواح. حلقة اليوم هي دعوة لعملية تنظيف شاملة لأعماقك. سنغوص معا في جوهر كتاب قوة الغفران Forgive for Good للدكتور فريد لوسكين. هل تساءلت يوما لماذا تظل بعض الجروح مفتوحة رغم مرور السنين؟ ولماذا يشعر جسدك بالإنهاك كلما استحضرت ذكرى خذلان قديمة؟ السر يكمن في أننا ومن دون أن نشعر نحتفظ بسموم كيميائية داخل خلايانا ونسميها ذكريات. اليوم سنكشف النقاب عن بروتوكول ستانفورد للغفران. سنعلمك كيف تحول الغفران من فكرة عاطفية صعبة إلى أداة بيولوجية قوية تستعيد بها صحة قلبك وهدوء أعصابك. سنفهم لماذا الغفران هو أقصى درجات الأنانية المحمودة، لأنك ببساطة تختار أن تشفي نفسك أولاً. استعد، لأننا في الفصول الستة القادمة سنكسر قيود الماضي ونعيد كتابة قصة حياتك من منظور القوة لا الضحية. الفصل الأول: فخ المظلمة. كيف يسجنك عقلك في زنزانة الماضي؟ تبدأ رحلتنا اليوم بمواجهة حقيقة قد تكون قاسية، لكنها مفتاح حريتك. الدكتور فريد لوسكين يضع يده على الجرح ويقول: نحن لا نتألم بسبب ما حدث لنا، بل بسبب القصة التي لا نتوقف عن روايتها لأنفسنا عما حدث. تخيل معي أن عقلك يشبه جهاز عرض سينمائي، وبدلاً من أن يعرض أفلاماً عن حاضرك وجمال لحظتك، هو عالق منذ سنوات على مشهد واحد: مشهد الخذلان، مشهد الإساءة، أو تلك اللحظة التي شعرت فيها أنك صغير أو غير مقدر. هذا ما يسميه لوسكين قصة المظلمة، The Grievance Story. ما هي هذه القصة؟ وكيف نقع في فخها؟ قصة المظلمة هي تلك الرواية التي صغتها أنت بعناية في ذهنك حول الإساءة التي تعرضت لها. أنت تكررها في كل مرة تجلس فيها مع نفسك، وفي كل مرة تحكي فيها لصديق عن سبب حزنك. أنت تكررها حتى أصبحت جزءاً من هويتك. لقد تحولت من إنسان حر إلى الإنسان الذي ظلم من فلان. يخبرنا لوسكين أن هذا الفخ يبنى على 3 أعمدة خفية. إذا فهمتها، بدأت قضبان السجن بالانهيار. أولاً، أخذ الأمر بشكل شخصي مبالغ فيه، personalization. نحن نعتقد أن الشخص الذي أساء إلينا فعل ذلك لأنه يكرهنا نحن، أو لأننا لا نستحق الاحترام. لكن الحقيقة في جوهر علم النفس هي أن الناس يتصرفون بناء على جروحهم هم، ونقصهم هم، وفوضاهم الداخلية. عندما تأخذ الإساءة بشكل شخصي، أنت تعطي الطرف الآخر سلطة التحكم في تقديرك لذاتك. أنت تسمح له بأن يحدد من أنت. ثانياً، إلقاء اللوم الكامل، blaming. في قصة المظلمة، نحن نجعل الطرف الآخر هو المخرج والمسؤول الوحيد عن تعاستنا الحالية. نقول لأنفسنا: لو لم يفعل ذلك لكنت الآن سعيداً. هنا يكمن الفخ الكبير، لأنك بربط سعادتك بفعل شخص آخر أنت تتنازل عن قوتك. أنت تقول لجسدك ولأعصابك: لا يمكنكم الهدوء إلا إذا اعتذر ذلك الشخص أو تغير الماضي، وهذا مستحيل. ثالثاً، خلق قصة معاناة لا تنتهي. هل لاحظت أن القصة في عقلك دائماً ما تنتهي ب ولا زلت أعاني حتى اليوم؟ هذا التكرار هو الذي يحول الألم العابر الذي انتهى واقعياً منذ سنين إلى معاناة مزمنة. جسدك لا يفرق بين الحقيقة والخيال، ففي كل مرة تعيد فيها تمثيل القصة في ذهنك، يفرز دماغك نفس هرمونات التوتر التي أفرزها وقت وقوع الحادثة لأول مرة.
أنت تسمم نفسك يوميا بذكرى حدث انتهى منذ دهر. لماذا نتمسك بهذا الفخ؟ قد يبدو الأمر غريبا، لكننا أحيانا نتمسك بقصة المظلمة لأنها تمنحنا شعورا زائفا بالقوة أو الحقانية. نشعر أننا إذا سامحنا فنحن نعلن أن ما حدث كان مقبولا أو أننا خسرنا المعركة. لكن لوسكين يصحح لنا هذا المفهوم في الصميم. الغفران ليس لمن أساء إليك. الغفران هو استرداد لطاقتك التي استنزفتها في كتابة وإخراج وتمثيل قصة بائسة. يا صديقي، في جوهر هذه القناة نبحث دائما عن الشفاء، والشفاء في هذا الفصل يبدأ بوعيك بأنك لست المظلمة التي تعرضت لها. أنت لست الضحية في تلك القصة القديمة، بل أنت الشخص الذي يمتلك الآن وفي هذه اللحظة القدرة على إيقاف العرض. عندما تدرك أن قصة المظلمة هي مجرد بناء ذهني وليست حقيقة مفروضة عليك، ستبدأ في رؤية الضوء في نهاية النفق. ستبدأ في فهم أنك لست مضطرا لحمل هذا الثقل لمتر واحد إضافي. ولكن إذا كانت هذه القصة مجرد فكرة في رؤوسنا، فلماذا نشعر بألم حقيقي في أكتافنا؟ ولماذا يصاب القولون بالتهاب وتضطرب دقات القلب بمجرد تذكر الاسم؟ في الفصل القادم سننتقل من العقل إلى المختبر. سنكتشف كيمياء الحقد، كيف تتحول الأفكار السوداء إلى رصاصات كيميائية تخترق أعضاءك الداخلية، وكيف يتدمر الجسد بيولوجياً حين يرفض العقل الصفح. استعد، لأن ما سنكتشفه في الفصل الثاني سيجعلك تعيد النظر في كل لحظة غضب احتفظت بها. نلتقي في فصل الجسد والسموم الكيميائية. الفصل الثاني: كيمياء الحقد، كيف تقتلنا الأفكار بيولوجياً. في الفصل الأول فهمنا فخ المظلمة وكيف يسجننا العقل في الماضي. ولكن لماذا يصر الدكتور فريد لوسكين على أن الغفران مسألة حياة أو موت؟ الجواب لا يكمن في كتب الفلسفة، بل في فصيلة دمك ونبضات قلبك وكيمياء دماغك. أهلا بكم في مختبر الجسد، حيث سنتعرف على ما يسمى كيمياء الحقد. يخبرنا العلم في جامعة ستانفورد أن الجسد البشري لا يمتلك آلة زمن. بالنسبة لجهازك العصبي لا يوجد شيء اسمه ماضي. عندما تتذكر شخصاً آذاك قبل 10 سنوات وتشعر بنفس الضيق، فإن جسدك يعتقد أن الهجوم يحدث الآن. ماذا يحدث في الداخل في تلك اللحظة؟ بمجرد أن تستحضر قصة المظلمة يرسل الدماغ إشارة استغاثة إلى الغدد الكظرية. في ثوان معدودة يمتلئ دمك بهرمونات التوتر، الكورتيزول والأدرينالين. هذه الهرمونات مصممة لإنقاذ حياتك في حال هجوم أسد مفترس، فهي ترفع ضغط الدم وتزيد سرعة ضربات القلب وتغلق أجهزة الصيانة في جسدك مثل الجهاز الهضمي والمناعي لتوفير الطاقة للهرب. المأساة هنا هي أن الأسد ليس موجوداً. الأسد هو مجرد ذكرى، ولكن لأنك تكرر هذه الذكرى يومياً فأنت تبقي جسدك في حالة طوارئ مزمنة. أنت تعيش في حالة استنفار بيولوجي لا تتوقف، وهذا هو السبب الحقيقي وراء شعور الكثيرين منا بالتعب المزمن، الصداع النصفي، آلام القولون، وحتى ضعف المناعة المتكرر. القلب لا يسامح، بل يعاني. لقد أجرى دكتور لوسكين دراسات مذهلة على مرضى القلب. اكتشف أن الأشخاص الذين يحملون أحقاداً مزمنة يظهر لديهم ما يسمى باضطراب رنين القلب. قلوبهم لا تنبض بانسجام، بل بخبطات عشوائية ومجهدة. في المقابل، وجد أن الأشياء تتغير جذرياً بمجرد قرار الغفران، ليس لأن الطرف الآخر استحق الصفح، بل لأن القلب استحق الراحة. يقول لوسكين جملة صادمة في هذا الفصل: إن حمل الحقد يشبه شرب السم وتوقع أن يموت الشخص الآخر.
بيولوجياً هذا ما تفعله تماماً. أنت تضخ السم في عروقك، بينما الطرف الآخر قد يكون نائماً بسلام أو حتى لا يتذكر ما فعله. الغفران كمضاد حيوي. هنا يطرح الكتاب مفهوما ثوريا. الغفران هو استجابة الاسترخاء. عندما تقرر الغفران، أنت لا تعفو عن الآخر، أنت تعطي أمرا لجهازك العصبي لخفض إنتاج الكورتيزول. أنت تسمح لجهازك المناعي بأن يعود للعمل، ولخلاياك بأن تبدأ في الترميم. الغفران هو الزر الذي يوقف نزيف طاقتك الحيوية. يا شريكي في رحلة الجوهر، إذا كنت تهتم بصحتك، بجمال بشرتك، بجودة نومك، وبقوة ذاكرتك، فأنت لا تملك رفاهية عدم الغفران. أنت بحاجة لأن تسامح لكي تعيش، لكي تتنفس، ولكي يحافظ جسدك على توازنه الهش. تذكر دائما، جسدك هو منزلك الوحيد، فلا تحرقه لكي يشم الآخرون الدخان. ولكن إذا كانت الكيمياء بهذا الوضوح، لماذا نجد صعوبة بالغة في اتخاذ هذا القرار؟ لماذا يشعر جزء من داخلنا باللذة عندما يلعب دور الضحية؟ ولماذا نشعر أننا إذا سامحنا سنفقد السيطرة؟ في الفصل القادم سنكسر أكبر الأوهام التي تمنعنا من التشافي. سنواجه وهم السيطرة. سنعرف لماذا نتألم لأننا نريد تغيير ما لا يمكن تغييره، وكيف أن قبول عجزنا عن تغيير الآخرين هو أعظم قوة سنمتلكها على الإطلاق. الفصل الثالث سيغير طريقتك في رؤية العالم. هل أنت مستعد للتحرر من وهم القوة الزائفة؟ الفصل الثالث: وهم السيطرة. لماذا نتألم من قواعدنا لا من أفعالهم؟ أهلا بك في الفصل الأكثر مواجهة للذات في رحلتنا اليوم. بعد أن عرفنا كيف يغرقنا العقل في القصص وكيف يغرق الجسد في الكيمياء السامة، نأتي الآن للسؤال الجوهري: لماذا لا نستطيع التوقف؟ يخبرنا الدكتور فريد لوسكين أن السبب وراء عدم قدرتنا على الغفران ليس قسوة الإساءة دائما، بل هو وقوعنا في فخ يسمى وهم السيطرة. نحن كبشر نضع في عقولنا قواعد غير مكتوبة لكيفية تصرف العالم والآخرين تجاهنا. نقول مثلا: يجب أن يكون شريك حياتي مخلصا، يجب أن يقدرني مديري، يجب ألا يغدر بي صديقي. هذه القواعد تبدو منطقية، أليس كذلك؟ لكن الدكتور لوسكين يسميها المطالب المستحيلة unenforceable rules. لماذا هي مستحيلة؟ لأنك ببساطة لا تملك السيطرة على إرادة الآخرين. عندما تتمسك بقاعدة تقول يجب أن يعتذر فلان لكي أرتاح، فأنت تجعل راحتك رهينة في يد شخص قد لا يعتذر أبدا. أنت تحاول السيطرة على الماضي، والماضي قد مات. أنت تحاول السيطرة على سلوك شخص آخر، وهذا الشخص خارج دائرة نفوذك. هنا يحدث التصادم، فعندما يكسر شخص ما قاعدتك الذهبية تشعر بالظلم والإهانة، وتبدأ في استهلاك طاقتك الحيوية في محاولة تغيير ما لا يمكن تغييره. أنت تتألم لأنك ترفض الواقع كما هو، وتريد واقعاً تفصله أنت. الفرق بين الأمنية والقاعدة. في جوهر هذا الكتاب نجد نصيحة ذهبية: حول قواعدك إلى أمنيات. بدلاً من أن تقول يجب أن يحبني الجميع، وهي قاعدة ستجعلك تعيساً لأنك ستصطدم بمن لا يحبك، قل أتمنى أن يحبني الجميع، ولكن إذا لم يحدث ذلك سأظل بخير. الغفران الحقيقي يبدأ عندما تدرك عجزك. نعم، العجز هنا هو منتهى القوة. عندما تتقبل أنك لا تملك السيطرة على أفعال الناس، فإنك تسحب من أيديهم القدرة على إيذائك.
أنت تقول للكون: لقد حدث ما حدث ولا يمكنني تغييره، لكنني لن أسمح لحدث وقع في الماضي أن يدمر لحظتي الحالية. يقول لوسكين: نحن نعاني لأننا نعتقد أن الحياة تدين لنا بشيء ما، لكن الحقيقة هي أن الحياة لا تدين لنا بشيء، والإساءات جزء من التجربة البشرية تماماً كالأمراض والطقس المتقلب. هل تغضب من المطر لأنه بللك؟ بالطبع لا، أنت ببساطة تفتح مظلتك. الغفران هو مظلتك النفسية التي تفتحها لتحمي نفسك من عواصف أفعال الآخرين. يا صديقي، في هذه المرحلة من الفيديو أريدك أن تسأل نفسك: ما هي القاعدة التي تضعها وتسبب لك الألم؟ هل هي قاعدة يجب أن يفهموني؟ أم يجب أن يعترفوا بخطئهم؟ تخلى عن هذه القواعد المستحيلة الآن، ليس لأنهم لا يستحقون المحاسبة، بل لأنك لا تستحق أن تظل سجيناً لانتظار شيء لن يحدث. السيطرة الحقيقية ليست في تغيير الآخرين، بل في سيادتك على رد فعلك. السيطرة هي أن تختار السلام حتى في وسط الفوضى. ولكن إذا توقفنا عن محاولة السيطرة على الآخرين، أين نوجه كل تلك الطاقة التي كانت تضيع في الغضب واللوم؟ إذا أخلينا مكان المظلمة في عقولنا، فبماذا نملأه؟ في الفصل القادم سننتقل من التخلي إلى التحلي. سنتعلم تقنية مذهلة تسمى الهدف الإيجابي. سنكتشف كيف نعيد توجيه بوصلة عقولنا من لماذا فعلوا ذلك إلى كيف يمكنني أن أزدهر الآن. استعد، لأن الفصل الرابع سيعطيك الوقود الذي ستبني به مستقبلك. نلتقي في فصل إعادة توجيه الطاقة. الفصل الرابع: تقنية الهدف الإيجابي. كيف تحول البوصلة من الماضي إلى المستقبل. أهلا بك مجددا في رحلة التحرر. في الفصول السابقة هدمنا سجن المظلمة وكشفنا زيف وهم السيطرة، والآن يطرح عقلنا سؤالا مشروعا: إذا توقفت عن الغضب والتركيز على من ظلمني، فبماذا سأشغل عقلي؟ هنا يقدم لنا الدكتور فريد لوسكين أحد أذكى مفاهيم الكتاب، تقنية الهدف الإيجابي Positive Intention. يقول لوسكين إن مشكلتنا ليست في الغضب بحد ذاته، بل في أننا جعلنا العدالة من الآخرين هي هدفنا الوحيد. نحن نستيقظ ونحن نفكر: كيف سآخذ حقي؟ متى سيندمون؟ هذا الهدف يجعلك دائما مرتبطا بالشخص الذي آذاك. أنت حرفيا تعطيه جهاز التحكم في مشاعرك. ما هو الهدف الإيجابي؟ هو أن تعيد توجيه طاقتك الذهنية من ماذا فعلوا لي إلى ماذا أريد لنفسي الآن. بدلا من أن يكون هدفك هو أن يعتذر فلان، اجعل هدفك هو أن أشعر بالسكينة في منزلي. بدلا من أن يفهموا قيمتي، اجعل هدفك هو أن أستمتع بهوايتي أو أطور عملي. الفارق قد يبدو بسيطا، لكنه في جوهر النفس البشرية يمثل فارقا بين السماء والأرض. في الهدف الأول أنت تنتظر صدقة مشاعرية من شخص آخر، أما في الهدف الإيجابي فأنت تضع خطة عمل لنفسك. أنت تستعيد سيادتك. يطلب منا لوسكين تدريبا عمليا مذهلا، تمرين الجمال في وسط الألم. في اللحظة التي تهاجمك فيها ذكرى الإساءة، توقف فورا، خذ نفسا عميقا، وابحث عن 3 أشياء جميلة في حياتك في هذه اللحظة بالذات. قد تكون رائحة قهوتك، ضوء الشمس في غرفتك، أو حتى قدرتك على التنفس. لماذا نفعل ذلك؟ ليس من أجل المثالية، بل من أجل إعادة تدريب الدماغ. أنت تخبر جهازك العصبي: نعم، لقد حدث ذلك الألم في الماضي، ولكنني الآن أختار أن أركز على الجمال الموجود في حاضري. أنت تسحب الوقود من قصة المظلمة وتضعه في محرك حياتك الجديدة.
الغفران هو نعم للحياة. الغفران في هذا الفصل ليس معناه أن تقول لا لما حدث، فهو قد حدث فعلا، بل هو أن تقول نعم لفرصك القادمة. هو أن تدرك أن طاقتك محدودة، وكل دقيقة تقضيها في التخطيط للانتقام أو الانغماس في الحزن هي دقيقة مسروقة من نجاحك، من ضحكتك مع أطفالك، ومن إبداعك. يقول لوسكين جملة تلخص هذا الفصل: لا يمكنك أن تمنع الطيور السوداء من التحليق فوق رأسك، لكنك تستطيع منعها من التعشيش في شعرك. الهدف الإيجابي هو الذي يمنع تلك الذكريات من أن تبني أعشاشا دائمة في عقلك. يا صديقي، اسأل نفسك الآن: لو استعدت كل الطاقة التي تستهلكها في التفكير في تلك الإساءة، ما هو الشيء العظيم الذي يمكنك تحقيقه؟ ما هو الهدف الإيجابي الذي ستضعه لنفسك اليوم؟ تذكر، أنت لست مرآة تعكس قبح الآخرين، أنت شمس تشرق بجمالها الخاص، بغض النظر عمن حاول إطفاءك. والآن، بعد أن عرفنا أين نوجه طاقتنا، نحتاج إلى خريطة طريق واضحة. نحتاج إلى خطوات عملية دقيقة ومجربة لنطبق هذا الكلام على أرض الواقع. في الفصل القادم سنضع بين يديك بروتوكول ستانفورد 9 خطوات عملية إذا طبقتها ستخرج من هذا الفيديو وأنت شخص مختلف تماماً. سننتقل من النظري إلى التطبيق المذهل. هل أنت مستعد لأقوى فصول الكتاب؟ نلتقي في دستور الغفران. الفصل الخامس: دستور الغفران. 9 خطوات عملية لاستعادة حريتك. وصلنا الآن إلى المحطة الأهم. بعد أن فهمنا العقل والجسد والروح، يسألنا الدكتور فريد لوسكين: كيف ننفذ ذلك فعلياً؟ من خلال دراساته في مشروع ستانفورد للغفران، لخص لنا لوسكين 9 خطوات ذهبية، هي بمثابة بروتوكول شفاء متكامل. دعنا نمر عليها بتركيز، لأن واحدة منها قد تكون هي المفتاح الذي تبحث عنه. أولاً، حدد شعورك بدقة. لا تقل أنا منزعج، قل أنا أشعر بالخذلان لأن فلانا كذب علي. عندما تسمي الألم، تبدأ في امتلاكه بدلاً من أن يمتلكك هو. ثانياً، التزم بالهدوء الشخصي. قبل أن تفكر في الغفران، تعلم كيف تهدئ جسدك. عندما تهاجمك الذكرى، استخدم تقنية التنفس أو التأمل التي تعلمناها في الفصل الثاني. لا يمكنك الغفران وجسدك في حالة حرب. ثالثاً، افهم أن الغفران لك. تذكر دائماً أن الغفران لا يعني التصالح مع الشخص ولا يعني تبرئة فعله. الغفران هو ببساطة تذكرة خروجك من السجن. هو قرار بأنك لن تعاني بعد الآن من أجل شخص آخر. رابعاً، غير منظورك. الواقع مقابل التوقع. أدرك أن ألمك يأتي من قواعدك المستحيلة التي ناقشناها. اعترف بأن الواقع حدث وأنك لا تملك السيطرة على الماضي. القبول هو الباب الأول للسلام. خامساً، طبق تقنية الهدف الإيجابي. في اللحظة التي تشعر فيها بالظلم، ابحث عن هدف إيجابي لنفسك. مثلاً، هدفي هو حماية سلامي الداخلي، بدلاً من هدفي هو الانتقام. سادساً، توقف عن البحث عن الاعتذار. هذا هو الفخ الأكبر. إذا ربطت شفاءك باعتذار الطرف الآخر، فقد تنتظر للأبد. قرر أن تشفي نفسك بنفسك، فاعتذارهم لن يغير كيمياء جسدك، بل قرارك أنت هو الذي سيفعل. سابعاً، غير روايتك. بدلاً من قصة الضحية التي تحكيها لنفسك لقد دمر حياتي، ابدأ في حكاية قصة البطل. لقد مررت بتجربة قاسية والآن أنا أتعافى وأصبح أقوى. الكلمات التي تستخدمها تبني واقعك. ثامناً،
عش حياة جيدة. أفضل انتقام هو ألا تشبه من آذاك، وأن تعيش حياة مليئة بالنجاح والسعادة. عندما تزدهر، تصبح الإساءة القديمة مجرد سطر صغير وباهت في كتاب حياتك العظيم. 9. سامح نفسك أولاً. في كثير من الأحيان نحن لا نغفر للآخرين لأننا غاضبون من أنفسنا، لأننا سمحنا لهم بإيذائنا. سامح ذلك الشخص الضعيف الذي كنته في الماضي، فقد كان يفعل أفضل ما بوسعه بما كان يمتلكه من وعي حينها. يا صديقي، هذه الخطوات ال9 ليست مجرد كلمات، بل هي تمارين رياضية لعضلة الروح. قد لا تنجح في تطبيقها كلها من المرة الأولى، وهذا طبيعي. الغفران رحلة وليس ضغطة زر. في جوهر الكتب نؤمن أن المعرفة بلا تطبيق هي مجرد ضجيج. لذا أريدك بعد نهاية هذا الفصل أن تختار خطوة واحدة فقط وتبدأ بتطبيقها اليوم على تلك المظلمة التي تؤرقك. ولكن هناك سؤال أخير يتبادر لذهن كل واحد منا الآن: إذا سامحت، هل سأنسى؟ وهل يعني هذا أنني سأعود للتعامل مع من خذلني وكأن شيئا لم يكن؟ في الفصل السادس والأخير سنضع النقاط على الحروف. سنعرف الفرق الجوهري بين الغفران والمصالحة. سنعرف كيف نسامح بقلوبنا ونضع حدودا بذكائنا. استعد للخاتمة التي ستمنحك الوضوح الكامل. نلتقي في فصل الحدود والسكينة. الفصل السادس والخاتمة. الغفران لا يعني الغباء، فن وضع الحدود. وصلنا لآخر محطاتنا، وهنا يجب أن نجيب على السؤال الذي يشغل بالك الآن: هل إذا سامحت يجب أن أعود كما كنت؟ الجواب الذي يشدد عليه الدكتور فريد لوسكين هو لا قاطعة. هنا يكمن الفرق الجوهري بين الغفران والمصالحة. الغفران هو عملية داخلية تجريها مع نفسك لتتخلص من الألم، أما المصالحة فهي عملية خارجية تتطلب طرفين وتعتمد على ثقتك في الآخر. يمكنك أن تسامح شخصاً، أي تتوقف عن كراهيته واسترجاع ألمه بيولوجياً، وفي نفس الوقت تختار ألا تتحدث معه أبداً أو تضع بينك وبينه جداراً من الحديد. الغفران يحرر قلبك، والحدود تحمي حياتك. لا تخلط بينهما فتقع في فخ الاستغلال مرة أخرى. كلمة أخيرة من القلب. يا شريكي في رحلة جوهر الكتب، الغفران ليس فعلا بطوليا تقوم به من أجل الآخرين، وليس تنازلا عن حقك. الغفران هو أقصى درجات الأنانية المحمودة. أنت تسامح لأنك تعبت من حمل الحقائب الثقيلة، لأنك تستحق أن تستيقظ دون ذاك الثقل في صدرك، ولأن خلايا جسدك تستحق أن تعيش في بيئة كيميائية نظيفة وهادئة. يقول لوسكين: الحياة قصيرة جدا لتقضيها في إدارة ملفات القضايا ضد الآخرين. أغلق هذه الملفات اليوم، ليس لأنهم أصبحوا طيبين، بل لأنك أنت أصبحت أكثر وعيا، وأغلى من أن تضيع دقيقة واحدة من حاضرك في سراب ماض لن يعود. أريدك الآن وأنت تستمع لصوتي أن تأخذ نفسا عميقا جدا وتتخيل ذلك الثقل وهو يغادر كتفيك. أنت الآن حر، أنت الآن سيد قراراتك، وأنت الآن في جوهر السلام الذي طالما بحثت عنه. أتمنى أن تكون رحلتنا في كتاب Forgive for Good قد أضاءت زاوية في روحك. إذا لمستك هذه الحلقة، شاركها مع شخص لا يزال سجينا لماضيه لتكون أنت سبب تحرره اليوم. أنتظركم في التعليقات لتخبروني ما هو الشعور الذي تخلصت منه اليوم، فأنا أعتز بكل كلماتكم. شكرا لثقتكم وبحثكم عن الجوهر. كنت معكم في هذه الرحلة. صباحكم ومساؤكم سكينة وغفران. إلى اللقاء في جوهر جديد.